لازم سوى ثلاثة، تكساس، كونتور، وياها اللغلوب. وان شاء الله ما ناخذ هواي من السلفه. هذني يكلفن ويا الخصم اللي انت اول مرة تجينا ومتابعة على الانستغرام، هذه تكلف 600,000. بس شكلنا راح نعوف الفك. دكتور، يعني ترى انا حتى اللغلوب ما عندي هواي، يعني لو مبين مو مبين. هو بعد نفس الشغل، لغلوب كبير صغير نفس خليها الشغل. غير مرة يعني. انا سمعت اكو حل هم حلو يعني. قولي. ما انه ترى انا بعدني مو كلش كبيره. زين. فاذا اسوي العملية من هسه بعد لا يظل لغلوغ لا تكساس ما احتاج. تحبين نشد الوجه كله؟ اريد اشد وجهي. هاي هيجي. أشده هيجي، عرفت. وأخلص. ولا يهمك ولا طبعا راح ينسحب كل الزايد، راح ينسحب. لا، هذا بعدها نبدي نشتغل filler، رتوش، يعني حل خلينا تشمل ولا نسحبه فد يهمك. مرة، ما اريد بس لغلوغ ولا هذا فد مرة. يطلع اذا اوه لا، للاسف هذا يطلع 1,400,000، اكيد اعلى بوايد من السلفه، احنا حكينا 600 وطلعت اعلى يعني. ستر الله على اللغلوغ. ها. بس دكتور. ايش راح نعوف هسه؟